باقين بس منتهي ما بينك وما بيني، وراحت أيام كنت تفهمني من عيني. تعرفني أني قبل أزعل إذا تنشغل، هسه أنا أقول لك صرت أفرغ وحاكيني. وراحت مشاعرنا، شي يفيد من نبتسم بس احنا عدنا قلب ميت بداخلنا، وتركيز ماكو بعد. قد ما هملنا بعض قلت مشاكلنا. وكنت اقتحم يومك واتدخل بطلعتك بعطرك وبهدومك، واشتاق لك وانقهر من ياخذك يومك. سواني هسه وصرت لو ما نسولف سنة صدقني ما لومك. وحتى لأحبك قبل من انت تحجيها اسمعها هسه وابد ما جاي احس بيها. ولزمة الايد الحضن بيهن ما جاي اطمئن. مو حلوة من ننجبر بشغلات كانت قبل من ذاتي يسويها، ونستمر ما نستمر شو الفايدة شو يفرق؟ كل ما رجعنا سوا نتلاقى بالعاطفة ونفترق بالمنطق. واللهفة بيا انتهت، وتدري اللي يحب لو سكت معناها بطل يحب من يبدي ما يدقق. ويمكن تعودنا ما عدنا شي ينحكي من نبقى وحدنا، وذاك النقاش الحلو راح ووصلنا لوقت موضوع ما عدنا. وهالفترة خلنا نبتعد، يمكن قرار البعد يقدر يساعدنا.